لكن شباب قسنطينه عندها فريق كبير جدا هذا الموسم، عندها انصار ايضا سيتنقلون الى العاصمه. نتمنى يكون عرس كما عرس كبير في كرة القدم. أنا كنت نتمنى تكون مقابلة في ملعب كبير وملعب كبير ومحايد. علاش؟ باش يكون justement باش pour qu'il y ait cette fête. نتمنى انا بالنسبه لتنقل انصار النادي الرياضي القسنطيني راح يكون كبير كبير وكبير كثيرا، ونتمنى ملعب 20 اوت يستوعب كل هذه الانصار. ان شاء الله. Je ne sais pas comment ça va se passer. Est-ce qu'on va partager le stade ولا؟ ونوعدكم باللي راح يكون حتى انصار خارج الملعب اذا ما قدروش يدخلوا الواحد. وان شاء الله يكون عرس، وشباب بلوزداد شباب فريق معروف وفريق عريق. ان شاء الله اللي يلعب كره مليح هو اللي يفوز ويشرف الجزائر في كره القدم. ان شاء الله. فقط نشوفوا عرس في.